بعد ما كنت انت طول النهار في الشغل وسايب عصافيرك في البيت، وطبعا الاكل عندهم خلص. اول ما تدخل البيت، طبعا اول حاجة بتعملها ان انت بتدخل على عصافيرك علشان خاطر تشوف الاكل بتاعهم والمية بتاعتهم. تعالى هقولك انا بعمل ايه اول ما برجع من الشغل، ويلا ندخل على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برجع من الشغل واجي ادخل على العصافير بلاقيهم على طول وهم عارفين ان انا رجعت. تلاقي على طول التغريد والصوت العالي، وبدأوا ان هم طبعا عرفوا ان انا جيت، بيطلبوا بقى مني تعالنا هنا، تعالنا هنا علشان خاطر الاكل اللي عندنا خلص واحنا عايزين ناكل. طبعا بدخل عليهم بشوف واطمن. انا الصبح بكون سايب لهم الحبوب اللي هي البيليكم والفلارس، ما بسيبش حاجة غير كده. بحط قدامهم المية والبيليكم والفلارس، وهتلاقوا صوتي النهارده معلش فيه بحة شوية غصب عني علشان خاطر بحكم وظيفتي يعني وكده، فصوتي كان عالي مع الولاد في الفصل، فبعتذر عن الحتة ديت. طيب، نيجي بقى ندخل للفيديو من تاني. هنا هنلاقي ان العصافير لما برجع لهم والاقي ان الاكل خلص اللي عندهم او ما خلص، ببدأ ان انا انوع في الاكل. يعني الاكل اللي عندهم لسه فيه، انا حاطط بيليكم وفلارس، وبيليكم وفلارس طبعا ما خلصوش، ببدأ ان انا اشيل من قدامهم خالص البيليكم والفلارس، وابدأ احط لهم اي اكل تاني. بنوع معاهم زي ايه بقى؟ بحط القمح المنقوع، وزي ما حضراتكم شايفين كده حتة قرنبيطة مثلا كانت عندي. طيب بحط حتة بطاطا مفيش مانع، حتة كوساية مفيش مانع، اسلق لهم بيضتين تلاتة، وابدأ اهرس البيض واقدمه للعصافير. الحاجات ديت بتبقى مفيدة جدا للعصافير. جرجير، وانا جاي طبعا جبت حزمة جرجير معايا، تمام، وحطيت لهم الجرجير وبسم الله ما شاء الله. طبعا طلعت لهم دلوقتي المغرب لقيتهم الحمد لله كلوا الجرجير، كلوا القمح المنقوع. يعني النهارده سايب لهم الصبح انت الايه البيليكم والفلارس، جيت لقيت في منه فايض، خلاص شيله، حط قمح منقوع. وبركز تاني، القمح المنقوع مفيد جدا جدا للعصافير، تمام، وبالذات للكوكتيل. طيب كمان ممكن تحط لهم كوز ذره، كوز ذره ني، تمام، تحط قدامهم هياكلوه برضه، هيغني عن القمح المنقوع. الجرجير مهم جدا للذكر وللانثى. طيب، هل القرنبيط ده طبعا اول مره حضراتكم تعرفوا ان انا يعني القرنبيط، يقول ايه ده انت بتحط قرنبيط للكوكتيل؟ الكوكتيل جرب معاه كل حاجه، الكوكتيل تجرب معاه كل الاكل. يعني ايه كل الاكل؟ قلت لحضراتكم بيض مسلوق، تمام، حته كوسايه، حته جزرايه، بطاطا، كل انواع الخضروات تحطها قدام، طبعا معانا الطماطم، لان الميه الاكل الخضروات اللي فيها ميه كتير ما تحطهاش قدامهم. يعني انا على فكره ما بحطش الخيار. ناس كتير تقول حته خيار، لا، الخيار انا جربته بيجيب اسهال. انا جربت الخيار كتير بيجيب الاسهال الاخضر على طول. ليه بقى؟ علشان خاطر الرش اللي بيبقى في الخيار بيبقى مرشوش، فهنا على طول بيجيب لهم كمان الميه، كتره الميه اللي في الخيار بتجيب لهم الاسهال. فانا ببعد عن الاكل اللي فيه اللي بيسبب للعصافير الاسهال. طبعا القرنبيط مفيد جدا، حته قرنبيطه صغيره زي ما حضراتكم شايفين كده، تمام. الكرنب ما بحطش قدامهم كرنب، لا كرنب لا. واحد يقول لي ورق الكرنب، اقول له لا كرنب لا، بلاش الكرنب. طبعا احنا عارفين الكرنب بينفخ، تمام. لا تحطي ممكن ايه، حط الخس، ورق الخس عادي، او ممكن ورق الجرجير، البرسيم، ممتاز ممتاز بجد، تمام. الحاجات دي مفيدة جدا. العصفور هتخلي صحته حلوة، الطول بتاعه، جسمه كويس، هيديك بيض مخصب ومش بيض رايق. يعني هيبيضوا الست بيضات كلهم او الخمس بيضات هيكون كلهم مخصبين. ليه؟ لانك انت بتهتم بالمية النظيفة، الاكل بتنوع فيه، الحاجات دي كلها طبعا بتفرق معاك. يبقى انت اول ما ترجع من الشغل ما تكسلش، لا، تدخل العصافير تشوف المية بتاعتهم اول حاجة.
تغيرها لازم، ما تقولش نضيفة، لا تشيلها وتغيرها، تدعك الطاجن كويس، تمام، او المسقه اللي عندك تنضفها كويس، تغسلها كويس وتقدمها للعصافير ميه نظيفه اهم حاجه. بعد كده بتشيل الاكل اللي قدامهم وتنوع في اكل تاني، لان هم كانوا بيصفروا ليه؟ يعني هم وانا طالع او داخل عليهم، بصوا هنا كانوا القمح اهو كانوا كله، وهياكلوه بالقشر كمان. طب هم كانوا بيصفروا ليه؟ بيرحبوا بيا؟ لا، ده الاكل اللي قدامهم عايزين غيره، عايزين ان انا اشيل الاكل اللي قدامهم ده واحط حاجه غيرها. بشيل على طول البركه والفلارس، احط لهم القمح المستنبت او القمح المنقوع، تمام، ابص الاقي بسم الله ما شاء الله نازلين عليه ياكلوه زي ما حضراتكم شايفين كده وكلوه. وانا طلعت لهم دلوقتي بصور المغربيه بعد ما جيت من الشغل الساعه 2 مثلا، تمام، 2 ونص، حطيت الاكل قدامهم، مفيش ساعتين طلعت تاني لقيت الاكل الحمد لله خلص. والمغرب خلاص كده دلوقتي بيدن، وانا بعمل الفيديو دوت، خلاص بقى هسيب الطواجن على كده واقوم الصبح احط تاني بقى البيلكم والفلارس نضيفه ليهم، تمام، اشيل الدرج دوت وانضفه واحط الدرج نضيف، واخد بعضي واروح على الشغل. يبقى اهم حاجه انك انت قبل ما تروح شغلك تكون حاطط لهم الاكل اللي هو ايه، الحبوب، لان هي اللي بتقعد معاهم مده طويله، عشان ما تضمنش انت تتاخر في شغلك قد ايه. ما ممكن انت ترجع مثلا من شغلك المغربيه ولا حاجه، تقعد طول النهار في الشغل لغايه بالليل. لو انت حاطط بيليكم وفلارس هتقعد معاهم عادي لغايه بالليل حسب الكميه اللي انت حاططها. كذلك الميه النظيفه. منين ما ترجع بقى انك تغير الايه، تشيل البيليكم والفلارس وتحط اكل تاني، بس ما ينفعش يكون بالليل، يعني اهم حاجه يكون قبل الليل ما يدخل. بشكركم جدا، بتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وبعتذر لحضراتكم مرة تانية عن صوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.